مساء النور، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. انتم معايا في هذا الفيديو اللي كيحتاجوا اي واحد خلال شهر رمضان ان شاء الله. الله يوصلوا لنا على خير. وكنحتاجوا هاد الحويجات هكا من ضمن السلسلة ديال القلايه الهوائية. اجي نشوفوا كدير لنا دانون ولا الريب. داكشي ما نقول لكمش واعر بزاف البنات. حتى شي حاجة ما كان، اي حاجة جربناها فيها كنشاركوها معكم. ها نتوما بغيتوا الريب كتحركوه وكيخرج لكم ريب هكا بحال داك القراعي اللي كناخذو من الزنقة. ما تبقاوش البنات تشريوه في الزنقة. اللي عنده القلايه الهوائية غادي يستعملها. شوفوا واعر، واحد البنه زوين خاطر، واللي بغى ياكلو هكا بالمعلقه بحال دانون ياخذو. المهم نمشي معكم المقادير وانا كنهضر معكم. عندي نص حليب رابعه غدير فيها معلقه ونص ديال السكر على حسب حلاوة اي واحد، ومعلقة كبيرة ديال النيدو، والرابعة الاخرى غنديرها في الترموميكس ولا في خلاط كهربائي ولا اللي بغيتو، وندير فيها كاس دانون vanille نزيدو عليها. ها هو كاس دانون vanille، ونخلطها حتى يتميكسا مزيان. الاخر دايرة فوق النار كيغلي وهذا بارد. واحد دانون البنات الا جربتوه غادي ترحموا ليا والديا. واعر زوين، معلك، نحتاجوه رمضان ان شاء الله للسحور. علاش لا الفطور الوليدات اللي كيديو الغدا للمدرسة، علاش لا؟ زوين واعر. اللي عنده القلايه الهوائية ينوض يديرو، واعر بزاف. من بعد ما خلطنا هذاك البارد مع دانون الاخر خليناه كي يسخن. من بعد ما سخن، ها نتوما كتشوفوا معايا كيسخن، كنزيدو فوق البارد هذاك السخون، كنزيدو فوق البارد وكنحركو واحد شوية باش يتجانس ليا ويبقى سخون. وكنجيب قريعات ديال لي دانون ولا اي حاجة عندكم، كيسان اي حاجة، كنديرو فيهم، كنحطوهم في واحد البلاطو وكنخلط انا هادشي، هاد الخليط كنخلطو. هانتوما معايا صافي. من بعد ما تخلط جبت الكويسات اللي قلت لكم ديال لي دانون ممسوحين وناشفين. كناخذ هذاك الخليط اللي خلطت ديال دانون وكنصبو في هاد الكويسات وهو سخون، كنصبو دغيا بواحد الخفة باش كنسيبو تما باش يبقى لنا سخون. كندير ليه هكا، كنعمر الكويسات ديالي. هادو راه كيخرجوا 5 الا عمرتيهم حتى الفوق. ولكن ما نقول لكمش البنات، والله ما تخيلت بان la recette غتطلع بحال هكا. زوين زوين بزاف. انا فايته داير معكم دانون ديال الترموميكس، دانون العادي اللي كيباس، وهذا واعر. كناخذ les كاسات اللي كنديروا ال madeleine وكنغطي بهم القريعات بحال هادو، كنغطي بهم القريعات بحال هكا، كنضففهم مزيان باش يبقاو سخان. و papier cuisson هذاك les كاسات ما كيرجعوش ليا ديك الصهد ديال الحليب. كنستفهم في ال fryer بحال هكا، كنستفهم وكنقاد عليهم هادوك باش ما يطيروش مع الصهد. ولكن كناخذ واحد الطريف ديال papier aluminium وكنديرو فوق منهم، حيت القلايه الهوائية عندها الهواء الطياب من الفوق. الا درتهم direct بحال هكا غادي تهزوا لي الكويغطات وغادي يجوني محمرين من الفوق. انا ما محتاجاش لهذا الشيء، انا غادي ندير الطريقة اللي يبقى بها الكويغطات ديال الكاب كيك يبقاو لاصقين في بلاصتهم، au même temps ينزل الصهد ويطيبوا وما حتى حاجة ما تحيد على بعضياتها. كنبروغراميو ليه في القلايه الهوائية، كنديروها 15 دقيقة 160 بالحرارة حتى كتسكت. ملي كطفى، هانتوما معايا البنات، راه ما كنقطع حتى شي مقطع، كنخلي كلشي كتشوفوا هكا. هانتوما غادي تعود 0 0. كنخليو هذيك القريعات في داك الصهد ديالها بهذاك الغطاء بال papier ب les كاسات، الغطاء ديالهم و papier aluminium. كنخليوهم تما ليلة كامله. هادشي ما ديروه ان شاء الله حتى تساليو، من ما تبقاوش خدامين بالقلايه، ما عندكمش بها غرض، ديروه في الليل وتخليوه يبات تما. في الصباح كتلقاي دانون واعر كتخشيه في الثلاجه، سواء دابا من غير رمضان ولا في رمضان، تلقايه العشية واجد واعر. البنات هانتوما معايا، شوفوا راه ملي كتقلبي القرعة هانتوما كانت ما كطيحش، كتجي بحال دانون. بغيتي تخلطيه بحال هكا بال sirop، بغيتي تديري فيه الكراميل، بغيتي ديري فيه، كاين اللي ولا كيدير فيه ال praliné، كاين اللي كيدير فيه املو، اللي بغى يخليه بحال هكا يزوقو بحال هكا، اللي بغى يدير فيه ال confiture من الفوق ولا ال coulis، ولا اللي بغى يخليها هكا simple، كل الذوق ديالو. انا المهم اي حاجة درتها في القلايه الهوائية كي قلنا لكم غنشاركها معكم. هاد الشيء راه زعما شي حاجة اللي مضمونه، والقلايه ولات بثمن ناقص بزاف، ولكن فيها ماركات البنات. اللي بغى يزعم يشري ماركة زوينة باش en même temps يخدم بها وتطول عنده في المده. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله تستافدوا منه ويروقكم ويعجبكم. واي حاجة كما قلت لكم، اي حاجة درناها في القلايه كنشاركها معكم. كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي، وعواشركم مباركه. وكنتمنى اللي عنده القلايه ينوض مع 8 ولا 9 الليل يصوب هادي ويخليها تمايا، راه كيجي دانون رائع البنات، رائع رائع بمعنى الكلمه. انتم كتشوفوا معايا ما كيسيح ما حتى شي حاجه، حتى كتحركيه نتيا، انت اللي كتعطيه ال signal. خلاتها اختي قالت لي كتعطيه ال signal باش كيتحرك. المهم البنات ان شاء الله كنتمنىكم تكونوا بكامل الصحة يا ربي، وعواشركم مباركه، وسجلوها عندكم رمضان، غتستافدوا منها وغتستافدوا منها تا وليداتكم اللي كيديو الماكلة للمدرسه. خليت لكم الراحة ومع السلامه.